الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم من الفتن التي تقع في آخر الزمان، ومن جملتها أشراط الساعة، مما يكون فيها من رقة الدين وضعف الإيمان، حيث تمر الفتن فتلطخ الناس وتفتنهم حتى يضعف الإيمان جدا. هذه الفتن المؤمن منها على حذر، ويجب أن يكون أيضا منها على بصيرة، ثم أيضا يتعرف كيف يتعامل معها، لا ينساق وراءها ثم تسلبه أعز ما عليه وأعظم ما يجب أن ينتبه له، وهو دينه وعقيدته. ومن ذلك ما جاء في الحديث الصحيح، يقول صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل على قبر أخيه فيتمره عنده، يقول: يا ليتني مكانك. ما به إلا البلاء في الدين، من قلة الموافق وكثرة المناوئ والمخالف، حتى في أركان دينه، في توحيده وصلاته وصيامه وزكاته وحجه، يأتيه من يعارضه ويشغب عليه فيه، وربما يفتنه فيه بأنواع الفتن. ومنها ما حذرنا عليه الصلاة والسلام من فتن تتتابع، أي هذه إثر هذه، ترقق الجديدة والفتنة القديمة، تنسيها، من ترقيقها إياها أنها تنسيها. هذه الفتن التي هذا نحوها قال فيه صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال الصالحة فتنا كقطع الليل المظلم. يمسي الرجل فيها مؤمنا ويصبح كافرا. قال يمسي، ما قال ينام، دل على أنه يسهر في قلق وفي عراك وفي أشياء نفسية عظيمة، وما الوسائل الحديثة إذا تكرر هذا المعنى. ويصبح مؤمنا ويمسي كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. استرخص الدين حتى باعه بلعاعة من الدنيا. وهذا من شواهده الكثيرة، منها الأحلاف الكاذبة في الخصومات والفجورات، شهادات الزور، تزوير بأنواعه حتى يأخذ من مال غيره أو من دينه أو من انتصاره وظهوره عليه، باع دينه بعرض من الدنيا. وذكر العلاج: بادروا بالأعمال الصالحة. إن من العلاج في اتقاء الفتن الثبات والمسارعة للعمل الصالح. أعظمها فرائض الله، يبادر إليها حيثما أمر بها وحيثما نهي إليها، ثم يتبعها بالنوافل. الأمر يعظم حتى يأتي زمان تكون فيه العبادة في أجلها كمن هاجر إلى النبي صلى الله عليه وسلم في حياته. فقد جاء في الصحيح من حديث عبد الله بن معقل وضاله بن عبيد وغيرهم يرفعونه إلى النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: العبادة في الهرج كهجرة إلي، رجل مسلم. ومعنى العبادة في الهرج أصله القتل، والقتل ما يأتي إلا بمتهيجاته. من متهيجاته ومثيراته العصبية، إما للفرد أو للقبيلة أو للعائلة أو للحزب والجماعة، فيوالي فيها ويعادي فيها حتى يسترخص الدماء. ومنها ما ذكر عليه الصلاة والسلام: لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. جماع هذا ما جاء في الصحيحين واللفظ للبخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى
يفشو الجهل وينتشر الزنا ويرتفع العلم ويتقارب الزمان ويكثر الهرج. قيل: ما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل والقتل. فلا يدري المقتول فيما قتل ولا القاتل فيما قتل. وانظروا فيما يسمى بالثورات في الأزمان الأخيرة، هذا من باب ضرب المثل ليس من باب الاستيعاب والحصر. ثورات في دول سالت فيها دماء، لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. من الله علينا في بلدنا باجتماع الكلمة وإمامة واحدة يسوسنا علماء وأمراء على كتاب الله وسنة الرسول، غيرنا كما ترون في هذه الفتن والقلاقل. ما يعد الموتى بالأفراد ولا بالعشرات، لا ولا بالمئات، بل بالآلاف. وهذا يجعل المؤمن يكون على حذر من دماء المسلمين، ألا يقدم على ربه يوم يقدم قد تعلق في ذمة ورقبته شيء من دماء المسلمين، سواء بالمبارزة بالقتل أو بالتهييج بالكلام والتعيير والتحريش أو الإعانة أو نقل الكلام على جهة قالة السوء، وهي العبث، وهي أشد من السحر النميمة. ومن علامات الزمان تقاربه حتى تمضي الأيام بسرعة، لكن في الصحيح يتقارب الزمان. جاء في حديث أنس وأبي هريرة عند الترمذي وبعض أهل السنن الطبراني وغيرهم وأحمد، قال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تكون السنة كالشهر، أي في سرعتها، والشهر كالجمعة، والجمعة كالأسبوع، والجمعة كاليوم، واليوم كالساعة، والساعة كحرق الساعة. في نزع البركة في الأوقات من جهة، وفي انشغال الخواطر والأذهان من جهات أخرى. وما هذه الآلات والتقنيات إلا مكرسة لهذا المعنى، فيوهم الإنسان نفسه أنه في شغله ما في شغل، وإنما فيه انشغال الخاطر والبال. تمضي الأيام الكثيرة، العام انتهى برمضان، ما أسرع ما راح، وجاء بعده الحج، ودخل العام الجديد، عام 47، عام 47، وغدا سيهنئ بعضكم بعضا بقدوم رمضان لمن أمكنه الله أن يعيش فيه. هذه من علامات الساعة. والشأن لا أن تتعجب وتنبهر عند هذه العلامة، بل ماذا تتصرف فيها. ما يمضي عليك يوم إلا وناظر وحاسب نفسك ما أودعت فيه، فإن اليوم مضى بما أودعته. حاسب نفسك في فرائض الله ما أخللت به، في لسانك، في مطعمك، في مأكلك. ومن الفتن يا أيها الإخوة والتي تزداد فينا مع هذه النعم التي أولانا الله إياها نعم التباهي، فتنة التباهي والمباهات والتكاثر بالمال، بالولد، بالمراكب، بالمنازل، بالمجالس، بالمساجد، بالعماير. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. يكون هم بعض الناس أن يمدح ويثنى عليه، فيزين مركبه وملبسه ومطعمه ومجلسه وبيته واستراحة لأهلها. حتى المساجد ينال ما من ذلك ما ينال. في حديث أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تقوم الساعة حتى يشيدوا مساجدهم ولا يعمرونها إلا قليلا. ما تشييدها؟ تفخيمها والمبالغة في بنائها وزخرفتها والتباهي بها. هذا مسجد أحسن مسجد أهل الله، ولا يعمرونها إلا قليلا. ما كفهم منارة حطوا 2، ما كفتهم 2 حطوا 3 و4، مع أن المنارة الواحدة تقيم مسجدا جديدا. هذا من المباهات. ولا يعمرونها العمارة الحسية إلا قليلا بالصلاة وحضورها، وربما لا يحضرون إليها إلا في مناسبات. هذه من علامات الساعة.
وجملة هذا كله أنك أيها الموفق تأخذ عبرة من علامات الساعة إلى ماذا؟ إلى الاستعداد لها. لا تبهرك العلامات ووقوعها فتغيب عنك الاستعداد لها. فإن من الناس من يقصر نظره ويضعف علمه وفقهه فيتعجب في العلامة كيف وقعت، أما ما بعد وقوعها وما يستعد لها هو عنها في غفلة، وأي غفلة. ومن ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تضطرب إليات نساء دوس حول ذي الخرصة. ما معنى ذلك؟ هذا نموذج، لأنه يؤيده الحديث الآخر: لا تقوم الساعة حتى تعبد الأوثان وحتى يلحق فئام من أمتي بالمشركين. الصيف الآن أكبر، والله من واحد بلغ مبلغه في القرض والنفقة حتى يتمشى في بلاد الكفار إعجابا بها ومناغرة لغيره بسفره إليها، حتى يرسلون الصور من عياله وبزرانه وحريمه ينغرون غيره: احنا صيحنا هذا الزمان في الدولة الفلانية وأنتم في الدولة العلانية. مباهاة نسوان حقت الرجال. وهذا من جنس هذا اللحوق، ومنها السكنى معها طلبا للدنيا، للأوراق، لمتعة العيش، ومنها عبادة الأوثان فترجع. ومن أسباب رجوعها المفاخرة فيها، إما من جنس أنها آثار تعظم، أو أشياء لآبائنا وأسلافنا تقدم حتى يكون في النفوس تفخيم لها وتعظيم، ينشأ على ذلك جيل يأتي جيل آخر. والشيطان في مثل هذا حينما يصرف الناس عن دينهم وأصل دينهم إنما يبتغي معهم ماذا؟ التدرج، كما يقال: يطبخ فيه مع نار هادئة. في أول شرك وقع في بني آدم استوجب الله أن يبعث عليهم نوحا عليه الصلاة والسلام. ما سببه؟ إغواء الشيطان لهم بأمر ظنوه خيرا، فإنه مات القوم الصالحون الخمسة: ود وسواع ويغوث ويعوق ونسر في وقت قريب، فوجد عليهم قومهم وجدا عظيما، فجاء الشيطان لعب عليهم ببدعة ظنوا أنها توصل الآخر، قال: صوروا لهم صورا وانصبوها في مجالسهم، فإذا رأيتموها ذكرتم ما كانوا فيه من العبادة فنشطتم إليه. الشيطان ما يبي هذا الجيل، إنما يخطط على أجيال الله ببدعة هي أساس ووسيلة الكفر والشرك بالله، فتنة التصاوير. فعلوا ذلك، ذهب ذلك الجيل وجاء جيل ثاني، فجاءهم الشيطان يقطف ثمرة إضلاله ويأخذ ثمرة بدعته. وإن آباءكم لن يصوروا هذه التصاوير إلا أنهم كانوا يستشفعون بها إلى الله ويصلى الله بها. فبعث الله عز وجل نوح لما أشركوا بها مع الله. تأمل في فعل قوم نوح وانظر في أفعال الناس اليوم. لا أعني نفسك ولا بلدك، ولكن أدم النظر في حال المسلمين، كيف عظم من دون الله أشياء ما اكتفوا بما فوق الأرض بل نزلوا إلى ما تحت الأرض، والأمر يزداد، وهي فتنة تتعلق بدينك وتوحيدك وأصل ملتك. حديث الفتن حديث ذو شجون، ولكن في هذه العجالة وقد تأخرنا عليكم أخذنا منها بأصلها وعصبتها، وهو الاستعداد والتهيؤ. ومن أسباب اتقاء الفتنة أن تحذرها وتتقيها. نعم يا أخوان، أما الذي لا يبالي بها فإنه سينطحن بطاقته ويندمل بها وهو لا يشعر.
أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى آمين. أن يقينا وإياكم الفتن ما ظهر منها وما بطن، آمين. وأن يثبتنا على دينه آمين. حتى نلقاه وهو راض عنا غير غضبان، آمين. وأن يعيدنا وإياكم من مضلات الفتن آمين. وسوء المحن. آمين. اللهم ادفع عنا البلاء آمين. والوباء آمين. والزلازل والمحن آمين. وسوء الفتن آمين. ما ظهر منها وما بطن آمين. عن بلدنا وعن بلدان المسلمين عامة. آمين. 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 اللهم وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. آمين. اللهم ثبتنا بقولك الثابت. آمين. اللهم ثبتنا بقولك الثابت آمين. في الحياة الدنيا وفي الآخرة. آمين يا الله. واجعلنا من أوليائك المتقين من آمين. عبادك الصالحين. نسألك اللهم بوجهك الكريم فردوسك الأعلى من الجنة، آمين يا الله. وأن ندخلها بغير حساب ولا عذاب، وأن تحل علينا رضاك فلا تسخط علينا أبدا. نسأل الله ذلك بأسمائه وصفاته ووجهه الكريم لنا ولكم ولوالدينا ووالديكم ولمشايخنا وولاتنا وذرارينا ولجميع المسلمين. إن ربي سبحانه أكرم مسؤول وهو أعظم ونبي محبوب. الحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.